وصفة النهاردة هي بيتزا تشيكن رانش. هنعملها بكل سهولة في البيت. بس قبل ما نبدأ الفيديو ياريت متنسوش اللايك والاشتراك في القناة. أول حاجة هنجيب كوبايتين من الدقيق، هنحط عليها معلقتين كبار خميرة، بعد كده معلقتين سكر ورشة ملح وكوبايتين مية دافيين، ما تكونش ساقعة ولا سخنة، تكون مية دافية. هنقلبهم كويس قوي وبعد كده هنسيبهم يرتاحوا لمدة ساعة كاملة. بعد ما عدى ساعة كده هي خمرت معايا. هنضيف لها بقى نص كوباية زيت ومعلقتين كبار حليب نيدو و3 كوبايات دقيق. هنعجنهم كويس قوي لمدة 10 دقايق لحد ما العجينة تلم معايا. بعد كده هنغطيها بستريتش راب او فوطة وندخلها في مايكرويف او فرن لمدة ساعتين. بعد ما عدى ساعتين هبتدي بقى افرد العجينة بتاعتي بالشكل ده. بعد ما فردناها هنحطها بقى في الصينية بتاعتنا، وبالشوكة بقى ابتدي افرغ العجينة نفسها بالشكل ده. بعد كده اضيف صلصة البيتزا بعد كده هضيف الموتزاريلا بعد كده هحط قطع الفراخ وهضيف قطع من البصل متقطعة صغير قوي وقطع فلفل رومي او فلفل حار على حسب الرغبة برضو متقطع صغير قوي. بعد كده هضيف زيتون اسود او اخضر على حسب الرغبة. بعد كده هضيف الصوص الرانش بعد كده هضيف جبنة بارميزان بتدي طعم حلو قوي للعجينة.
اخر حاجة هضيفها الجبنة الموتزاريلا اللي على الوش. بعد كده هدخلها الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 20 دقيقة بس. كده البيتزا جاهزة معايا، طلعت حلوة جدا ما شاء الله. ألف هنا وشفا عليكم. ياريت لو عجبكم الفيديو متنسوش الشير واللايك والاشتراك في القناة.